سلسلة جديدة من ترك الذنوب تحتوي على 45 حلقة. وخل نبدي بالحلقة الأولى، خلي بالك وياي وخل نبدي نسولف أنا وياك عن الغيبة. أوحى الله إلى موسى بن عمران إن المغتاب إذا تاب فهو آخر من يدخل الجنة، وإن لم يتوب فهو أول من يدخل النار. الغيبة، وما أدراك ما الغيبة؟ الغيبة هي تسقيط وتجويه وهتك حرمة المؤمن. زين أنت تدري نص حسناتك اللي لا من قوة وبألف يا علي لميتك شوية يروح للشخص اللي خذيت غيبته، وشكو شيء مو زين عنده ينضاف السجل أعماله، ولو أعمالك كل شيء ماكو. وها رب العالمين ما يغفر الغيبة إلا صاحبها يغفر له، يعني تروح تقول له بريل الذمة. فالغيبة تأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب، وانت بكيفك بعد شو تريد تسوي سوي، انا علي قلت لك. وهذا الحل وهذا الموضوع معا لترك الذنوب، وتحياتي لك ولك.